السلام عليكم متابعين مصر زمان. كلامنا النهاردة عن الشرير الظريف الفنان القدير ستيفان روستي أو ستيفانو روستي، الذي تميز بأدواره الشريرة واستطاع أن يحفر اسمه بين نجوم السينما المصرية بالرغم من أنه لم يحمل الجنسية المصرية. عاش الفنان ستيفان روستي حياة مليئة بالأسرار والأوجاع التي مر بها طول حياته. محطات في حياة الفنان ستيفان روستي. ولد الفنان ستيفان روستي لأب من بارونات النمسا يوم 16 نوفمبر عام 1891 في القاهرة، وأم إيطالية، وعمل والده لفترة سفيرا في القاهرة. التقى الأب والأم في مصر وتزوجا وأنجب ابنهما ستيفان، الذي عاش معهما لفترة في العاصمة الإيطالية روما قبل أن ينفصل وتعود أمه إلى القاهرة مرة أخرى مستقرة في حي شبرا. عشقه لزوجة أبيه. التقى الفنان ستيفان روستي بإيطاليا براقصة نمساوية أحبها، حيث كان يعمل كبائع للتين الشوكي بإيطاليا، وعندما سافرت قرر السفر إليها ليتزوجها ليجد أنها حبيبة والده الذي طرده ليعود إلى مصر ويغلق باب قلبه حتى قارب 60 من عمره، حتى التقى بحب حياته كما كان يلقبها ماريانا الإيطالية. تزوجا لكن الحياة لم تكن سعيدة دايما، وقد توفى أول أطفالهما بعد أسابيع من ولادته، ثم توفى الآخر في عمر الثالثة. فأصيبت الزوجة بانهيار عصبي شديد، وكانت تحتاج إلى رعاية وبقاء في مصحات نفسية، وهذا ما فعله ستيفان، ولم يكل ولم يمل حتى نهاية حياته من أن يهتم بزوجته. انتشرت شائعة وفاة الفنان ستيفان روستي عام 1964، وقامت نقابة الممثلين حفل تأبين له بالفعل، وفي منتصف الحفل حضر الفنان ستيفان روستي ليثير دهشة الحاضرين. وبعد هذه الحادثة بعدة أسابيع توفى ستيفان بالفعل يوم 12 مايو 1964، وكان معتاد على الجلوس في مقهى سفنكس بشارع سليمان الحلبي. عندما انتابته أزمة قلبية نقل على أثرها للمستشفى اليوناني، لكنه لفظ أنفاسه الأخيرة ولم يكن معه سوى 7 جنيه، والشيك بقيمة 150 جنيه هي قيمة آخر دفعة في فيلمه الأخير آخر شجاوة. وبعد وفاته ساءت حال زوجته وكادت تصل إلى الجنون، حتى تدخلت نقابة المهن السينمائية بتوفير نفقة سفرها إلى أهلها في إيطاليا بعد أن فقدت حبيبها وصديقها وزوجها. رحم الله الفنان ستيفان روستي.